السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خوتي وخواتاتي، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ اموركم مزيانه؟ كنتمنى ان شاء الله تكونوا كاملين بخير وعلى خير وما خصكم حتى شي خير. كنتمنى ان شاء الله تشتركوا في القناة وتفعلوا زر الجرس فضلا وليس امرا منكم. واللي بغى يتواصل معايا ويصيفط ليا فيديوهات ديال الاثاث ديالو، سواء اثاث كان مستعمل او اثاث جديد، يتواصل معايا على الرقم 06 84 91 75 63، 06 84 91 75 63. كنتمنى ان شاء الله تشتركوا في القناة وتفعلوا حتى les likes باش ان شاء الله تعم الفائدة والاستفادة للجميع. وكنتمنى ان شاء الله الناس جداد حتى هما يشتركوا في القناة، وكنتمنى ان شاء الله تفاعلوا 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 اكثر في القناة باش كلشي يستافد ان شاء الله. وما تنساوش تفعلوا حتى les likes كما قلت لكم وال partage الفيديو. وكنتمنى ان شاء الله تشاهدوا الفيديو حتى الاخير. وما نطولش عليكم، نخليكم ان شاء الله مع هذا الفيديو ولا فيديو قادم بحول الله. وكنتمنى ان شاء الله عوده ميمونة لجميع التلاميذ والتلميذات للمدرسة، وكنتمنى ان شاء الله يكون عام زاهر بالنجاح وكل ما كنتمنى ان شاء الله. وما طولش عليكم، والى فيديو قادم بحول الله، ومع السلامة. السلام عليكم البنات، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير بصحة جيدة. عندي هاد الداره ديال الطلامط، ها هي ديال البروكار matelassé، ها هي مخده كلها دايرة بالمجدول بنات. هذا راه ال gris double galon double لسان، ها هي مخده deux faces، فيها هاد ال face ها هو، وهذا هو ال face الثاني ديالها كما كتشوفوا. كيف ما قلت لكم هذا البروكار ال bombé ال matelassé، ها هو التلميطه على هذا الشكل. هذه هي التلميطه، تلميطه رائعة. العبار اللي فيها 12 مخده ديال 90، 12 مخده ديال 90 وربعه les cales dos على هذا الشكل هما، و13 متر ونص في التلميطه، 13 متر و50 في التلميطه. الثمن اللي طالبه فيها 1600. نمره التليفون 06 41 23 01 47. المدينة قلعه السراغنه، وعلى الارسال لجميع المدن، ومرحبا بالجميع. السلام عليكم، شخباركم؟ لاباس عليكم؟ هانين. كاينه ماكينة هانتوما ويربول، شوف la marque ويربول، فيها 10 كيلو ونص. الخدمة ما نعاودش ليكم، شفتوا خدامه مخيرة هانتوما كبيرة. شفتوا خدامه مزيان، وحتى التعصار ديالها هانتوما راه خدام مزيان. هانتوما مزيان التعصار. خدامه مزيان. المهم بالنسبة للثمن غنطلب لكم واحد الثمن اللي هو مناسب، غنقول لكم غير 600 درهم، راه فيها 10 كيلو ونص. اللي بغاتها مرحبا، الف مرحبا. شفتوا بغات ديال العروبية ولا السطح ولا عطا الله، راه ها نتوما 10 كيلو ونص، ماركة ويربول. الثمن كما قلت لكم، شنو قلنا 600 درهم، 12000 ريال. مرحبا بكم كاملين. كاين الارسال داخل كازا وخارج كازا. النمرة 06 98 44 73 76، 06 98 44 73 76. مرحبا. السلام عليكم البنات، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير بصحة جيدة. عندي هاد الداره ديال المطروز، ها هي، ها هي داره رائعة. شوف كيفاش دايرة، مطروز الاماراتي، ها هي خده كلها دايرة بالمجدول، مخدومة بالقالون وباللسانات كما كتشوفوا. ها هي فيها 12 مخده، 6 على هاد الشكل، ها هو. على هاد الشكل، و6 على هاد الشكل بالمطروز المعرق. ها هو ملي كتشوفوا دارة زوينة هذه بزاف، ماشي غير شوي صراحة. هي كي قلنا 12 مخده ديال 90 و8 ما بين ال petit coussin و les cale-dos، 4 les cale-dos على هاد الشكل ها هما، و4 ال petits coussins ها هما كيف ما كتشوفوا، هما ما عمرهاش. و12 متر في التلميطه باقا rouleau، كل واحد يفصل على حسب العبار اللي عندو. الثمن اللي طالبه فيها 1350. نمرة التليفون 06 41 23 01 47. مدينة قلعة السراغنة، ولا الإرسال لجميع المدن، ومرحبا بالجميع. السلام عليكم البنات. وكاين عندنا هاد الداره هادي بحال الدارات اللي كندوز، هادي التلميطات ديالها مخيطين، كاينين 10 المخاد ديال 90 و4 الكالدويات وتلميطات على هاد الشكل بالمضمات. رجعوا خطيرين صراحة، حيت هادشي اللي بقى في الثوب حاولنا اننا نديروه ندخلوا ليه ال simple، لان المخدة راه داخل لها ال simple. بالنسبة للمخده اختي هذا هو الظهر، راه شي حاجة صراحة غزاله. اللي داوهم صراحة شكروهم والثوب وكلشي. هانتوما كيف ما كيبان لكم هذا راه ماشي الذهبي، البرونز. هانتوما هذا هو اللوين ديالهم، هذا الظهر ديال المخدة وهذا هو الوجه، ها هو جاي نص نص ب double لسان مجدول galon. صراحة راه top، صراحة غزاله. كاينين 10 مخاد، كاينين 4 الكالدويات على هاد الشكل. دخلنا الكالدويات les motifs trois، وهادو هما النظيمات. التليفون راه ما عطاهمش حقهم، راه تيجيو غزالين. هانتوما داخلين بال simple. كيف ما قلت لكم بالنسبة للطليمطات كاينه 2 متر في 2 متر، كاينه 2 متر، استسمح، كاينه 2 متر، كاينه 4 متر في 4 متر، 4 متر في 4 متر في 2 متر، العرض 70، 4 الكلدويات، 10 المخاد. اللي بغاتهم مرحبا، الثمن ديالهم 1100 درهم. نمره التليفون 07 02 63 41 40، دار بيضاء، والارسال جميع المدن. اللهم يسر الجميع. سلام اختي حنان، كنشكرك على هاد القناة. كان بغيت نبيع هاد الزربيه حمراء فيها 3، فيها 4 متر ونص في الطول على 2 ونص في العرض. ها هي ديال الصالون، عمرها ما تصبنات، فيها هي مطويه هنايا، فيها 4 ونص في الطول 2 ونص في العرض. هي حمراء ما بين الحمر والكرونه، ماشي حمراء بزاف ماشي كرونه، باقي عمرها ما تصبنات. كنطلب فيها 700 درهم. وهاد الكوموطه ها هي خاصها غير ال poignet يلصق مسيمر، باقا حتى هي نقية bon état مفيرنيه. غير انا l'appareil ما كتصورش عندي مزيان les articles. هاد الطبلة ديال التلفازه حتى هي لا بغات فين ما جالس الواحد كيدورها بحال هكا. ها هي كنطلب فيهم بجوج 500 درهم. اللي بغات شي حاجة اتصل على هاد النمرة في كاد الدار البيضاء المعاريف 06 76 72 96 68. شكرا. السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى كلكم تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله. ها انتم البنات كاين عندي هذا ال rideau، هذا ها هو مبرة، شي حاجة زوينة باقي جديدة البنات، باقي نقي بزاف بزاف. المبره ديالو واعرة ومخيره. ها انتم شوفوا راه كبير تبارك الله، راه ديال صالون كبير. هذا راه فيه 8 متر، اللي بغى يقسمو على جوج راه يمكن ليه يقسمو على جوج، حيت فيه 8 متر البنات. ها انتم شوفوا كيف داير، نقرب لكم. ها انتم مخدوم بهذا الحقيق بحال هكا، شوفوا المبره ديالو تبارك الله كيف دايرة. فيه هذا ال beige doré وفيه ال marron، ها هو شو، وباقي نقي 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 بزاف البنات، وتبارك الله ما شاء الله راه كبير كما قلت لكم 8 متر بالتكماش. كاينه 6 متر بالتكماش، وبلا تكماش 8 متر. من هنا العبار ديالو 8 متر ومن الفوق 6 متر. هانتوما شو معاهم هادي ها هي المجدول ديالو، هاي معاهم وحده البنات. المهم البنات اللي بغاة ان شاء الله، هانتوما ما لقيت فين نسرحوا، راه درتوها في الصالون ما شاء الله راه كبير ونبقى ما نعاودوش عليها البنات. المهم الثمن ديالو البنات ان شاء الله كيبقى 300 درهم وباقي جديد جديد، راه اللي بغاة راه يجي يشوفو ان شاء الله وياخذو، يعني من كثر تبارك الله وتقولوا فيه شي نمشى ولا فيه شي عيب ولا شي حاجة، اللي ياخذو غيجيو يعلقوا ان شاء الله. المهم الثمن ديالو 300 درهم. نمره التليفون 0664 01 21 51، كازا، ارسال جميع المدن، ومرحبا بالجميع ان شاء الله. السلام عليكم البنات، هانتوما كاينه هاد الزربيه هادي ديال ال couloir، هانتوما حتى هي هذا زربيه موكيت، هانتوما caniche، هانتوما كيف دايرة، باقا جديدة البنات، نقية نقية بزاف. هانتوما ما لقيتش فين نسرحها. المهم راه كبيرة، فيها 3 متر في الطول على متر في العرض، 3 على متر. هانتوما شوفوا تبارك الله، سمحوا لي كما قلت لكم ما لقيتش فين نسرحها، نوريكم ان شاء الله الظهر ديالها. هانتوما شوفوا ها هي l'emballage ديالها هو هذا، هانتوما شوفوا الظهر ديالها كي داير، باقا نقية نقية بزاف. المهم البنات ها هي اللي بغاها ان شاء الله، هذه كتبقى اخر ثمن البنات 200 درهم، 3 على متر اخر ثمن البنات، حيت فيها بركة قليله والحمد لله. ها هي اللي بغاها ان شاء الله مرحبا، كما قلت لكم ما نعاودوش على النقا، وراها باقا جديدة نقية، يعني بحال راه يلاه جايبينها، ما فيها حتى شي défaut نهائيا. ها هي اللي بغاها ان شاء الله 200 درهم بدون تفاوض. رقم التليفون 0664 01 21 51، كازا، ارسال جميع المدن، ومرحبا بالجميع ان شاء الله. الارضية ديالها البنات راه في ال gris، gris بارد. السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى كلكم تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله. هانتوما البنات كاين هاد الطليمطات هادو هما وانتيطاش البنات، هانتوما شوفوا كيف دايرين، باقي نقايه بزاف البنات، والو العيب، باقي اللون ديالهم ناصح تبارك الله ما شاء الله. هانتوما شوفوا كيف مخدومين، فيهم هكا مضمه باللسانات، هانتوما المخدات ديالهم، هانتوما مضمه. هادو البنات ديال العالي، هانتوما فيهم الزيادة، ها هي شو مازال داخل، هانتوما فيهم الزيادة، هادو ديال العالي البنات اللي عندها سدادر عاليين. هانتوما شو المخدات كيف دايرين، مخدات جاو simple، معاهم هاد الباستات هادو بحال هكا هما. كما قلت لكم البنات والو العيب نهائيا، باقين واعرين هادو. المهم فيهم 3 ديال الطلامط، كل طلميط فيه واحد فيه 32، وواحد فيه 22، وواحد فيه 22، معاهم 8 ديال المخاد، ومعاهم 6 ديال الباستات. هما اللي بغاهم ان شاء الله مرحبا والف مرحبا. هما كما قلت لكم باقين نقايه نقايه بزاف. هانتوما شوفوا الثوب ديالهم كيف داير من الداخل، نتوما شوفوا باقين نقايه، اللي بغاهم مرحبا والف مرحبا. المهم البنات هما الثمن ديالهم كيبقاو اخر ثمن. المهم راه كانوا déjà كنت حاطاهم ب 350 درهم، كان دارت معايا واحد السيدة كيف العادة وما بقات جات ليهم. المهم هما اللي بغاهم ان شاء الله دابا راه نخليهم لهم ب 280 درهم، 5600 ريال، اللي بغاهم مرحبا. وهادو راه قسما بالله تباقين نقايه وتقولوا فيهم شي عيب نهائيا. هانتوما anti-tache هذا البنات، لا تلمع ولا شي حاجة راه كتمسحوه صافي كيحيد الوسخ حاشاكم. نمره التليفون 0664 01 21 51، كازا، ارسال جميع المدن، مرحبا بالجميع ان شاء الله. السلام اختي، كي دايرة؟ بخير هانيه. هاتي ها هي عندي الثلاجة حتى هي، هي ويربول برد، ها هي باقا نقية حتى هي مزيانه. هاتي ها هي، غير السيدة جات التحويله على غفلة بغات تبيع كلشي. ها هي مبرده كلشي، ها هي ماركة ويربول، فيها باقا نقية مزيان ما فيها حتى شي حاجة. هاي اللي بغاتها رقم التليفون 087 34 59 20. مرحبا. السلام اختي، بخير هانيه وماك على خير. هات هي كاينه الثلاجة، هي باقا نقية مزيانه، ها هي برد، اللي بغاتها مرحبا. ويربول. السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ هانتوما البنات كاين هاد الطليمطات هادو هما anti-tache، اللون ديالهم في ال marron. هانتوما باقيين زوينين البنات، راه ما باهتين من حتى شي حاجة، يعني مولاتهم ما ضرباتش بهم بزاف، ما مصبنينش بزاف. اللون ديالهم باقي كيف ما هو. هانتوما المخدات ديالهم كيف دايرين، فيهم 3 طلامط معاهم 10 ديال المخاد بحال هكا. كاين هادي مخدومة patchwork بحال هكا، وكاينه هكايا بالورده، هاهي كتجي كلها ورده. هانتوما شو مخدومة deux faces. هانتوما المهم البنات كاين واحد فيه 2 متر و20، وكاين واحد فيه متر و60، وواحد فيه متر و70. هما اللي بغاهم ان شاء الله، و10 ديال المخاد، ثمن مناسب بزاف ديال الدراوش اللي بحالي بحالهم. هما اللي بغاهم ان شاء الله كيبقاو بدون تفاوض، اخر ثمن 200 درهم. هما اللي بغاهم ان شاء الله مرحبا والف مرحبا، راه ما فيهم لا défaut لا حتى شي حاجة. يعني اللي شاف الثمن ناقص يقول راه فيهم شي عيب، والله ما فيهم شي عيب، باقين نقيين. ها نتوما شوفوا الظهر ديالهم كي داير، نتوما شوفوا لاستيك ديالهم كيف داير. هما المهم اللي بغاهم ان شاء الله مرحبا. رقم التليفون 06 64 01 21 51، كازا، ارسال جميع المدن، مرحبا بالجميع. اللي عندها العبار الزايد راه يمكن لها الثوب راه موجود، anti-tache هذا راه موجود، راه فين ما مشيتي غادي تلقايه، راه يمكن لك تزيدي فيه. ها اللي بغاهم ان شاء الله مرحبا. السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ ها نتوما البنات كان عندي هاد الفراشات هادو، ها همايا باقيين زوينين البنات في المبره. هانتوما مبره محفره، شو راه فيهم deux faces، كاين بحال هكا وكاين بحال هكا يا simple. شو هانتوما كاين الفراشات ومعاهم المخدات ديالهم، ها هما المخدات ديالهم. هانتوما مبره تا هما، اللون ديالهم rose fuchsia. هانتوما فيهم سفيفه بلديه، ها هي. المهم البنات هادو راه بلا طلامط، غير الفراشات والمخدات، اللي بغاهم ان شاء الله مرحبا. هانتوما هذا راه تبارك الله راه كبير، غير جامعه انايا. المهم نعطيكم العبار، كاين 7 ديال المخاد بحال هكا، اللي بغى يكمل بال simple راه يكمل بال simple، وكاينين 3 من هادو ان شاء الله. نعطيكم العبارات، كاين واحد فيه 4.40 متر، هذا هو الكبير 4.40 متر، اللي بغى يقسمو يقسمو. وكاين واحد فيه متر و80، وكاين كليسه فيها متر و10. 4.40 متر، متر و80، متر و10، و7 ديال المخاد بحال هكا. هما اللي بغاهم البنات، هادشي كامل ان شاء الله طالبه فيه 280 درهم. اللي بغى شي حاجة مرحبا ان شاء الله. نمرة التليفون 06 64 01 21 51، كازا، الارسال جميع المدن، مرحبا بالجميع. السلام عليكم. عندي هاد الصالون للبيع، هاد الطليمطات هادو ديال المطروز، شي حاجة زوينة بزاف، première qualité. فيها جوج زواقات، الوساده الاولى ها الزواقه ديال ال motif ديالها، والوساده الثانية ها ال motif ديالها. شي حاجة زوينة بزاف. بالنسبة للثوب راه المطروز première qualité، الزواقه ديالو مطروزه معاه ومخدومه معاه من الداخل، شي حاجة ال première. صبن ورد، مخدوم بالمجدول. هاد المجدول هذا الصم حر، ماشي زعما شي حاجة خايبة. الخدمة ديالو خدمة زوينة بزاف. فيه 10 الوسيد ما بين هاد الزواقه هادي وما بين هاد الزواقه اللي قلت لكم، كاين فيها النص نص بحال هكايا، وكاين فيها simple بحال هكايا. بالنسبة لهاد الزواقه هادي هبطتها مع ال départ ديال السداري بحال هكا. وكيف قلت لكم راه المطروز ال premier ماشي المطروز ال deuxième. هذا شي حاجة زوينه، ال qualité ديالو صب نورد. بالنسبة لل simple حتى هو ال qualité ديالو شي حاجة زوينه، بحال الزبدة كيمشي في يديك، كيعطي جوج تلوينات، شي حاجة زوينة بزاف، شي حاجة غزاله وصب نورد وال qualité الاولى. خدمتهم ب double لسان، هاد لسان وهاد جوج بال galon. بالنسبة لهاد اللون اختاريتو هاد اللون اللي بحال الاحمر هنايا على حسب الزواقه ديال هاد الوساده هادي، ودخلته حتى في les petits coussins. كاينين 4 ديال les petits coussins في هاد الشكل هذا، و4 في ال motif اللي هو القدام ديالو، يعني بين المجموع ديالهم 8. مخدوم كيف قلت لكم بهذا المجدول هذا، المجدول راه حر، صم حر. الوساده 85 على 55. طلامط هما هادو، يعني عندنا 10 الوسايد. مخدومين كيف قلت لكم 85 على 55، يعني standard، شي حاجة زوينة. هذا كيهبط مع ال départ ديالو في السداري ديالو، فيه 8 ديال les petits coussins و les cadres، 8 ديال les petits coussins، 4 simples و4 مزوقين. الزواقه ديال هاد السداري كتجي مع هاد ال petits coussins، والزواقه ديال هاد السداري هذا كتجي مع هاد ال petit coussin هدايا. بالنسبة لل simple تا هو كيف قلت لكم qualité. ايوا طلامط راه هما هادو، كيبان لك الصالون على الشكل ديالو هكا كامل، نصوروا لكم كامل باش تشوفوه. شي حاجة زوينة بزاف، وال simple ديالو راه ماشي شي حاجة عادية، première qualité. المطروس هو راه ال première qualité، شي حاجة زوينة فوق القياس. العبارات اللي عندي في السدادر، هذا فيه 2 متر، هذا الصغير فيه 2 متر، هذا الكبير هذا فيه 3 متر و40، وهذا المتوسط هذا فيه 2 متر و20. واللي بغاهم مرحبا. الخدمة راه صم حر، مجدول حر، كنأكد عليها وكنعاود. المطروز راه المطروز ال premier، كنأكد وكنعاود فيه لوينات زوينين في ال bleu marine. ايوا ال simple شي حاجة qualité haut de gamme، ماشي شي حاجة عادية. واللي بغا مرحبا، شي حاجة زوينة بزاف، واللي بغاهم مرحبا بهم. اللهم يسر. السلام عليكم الاخوان والاخوات، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. عندي هاد ال home cinéma باغي نبيعو ان شاء الله. ها هو راه خدام مزيان، اصلا ما شريتو خدمته غير شي مرة واحدة. فيه 5 ديال البيفان، ها هما la marque LG وال télécommande ديالو. اللي بغاتو تواصلوا معايا. بالنسبة للمعلومات ها هما home cinéma، فيه 5 ديال البيفان وفيه ال woofer، وتقدر تخدم فيه DVD، ال VCD، فيه الراديو وال USB، وكاين حتى ال télécommande ديالو. بالنسبة للثمن 600 درهم، والهاتف ها هو الوفا الحاج فاتح. اللي بغات تاخذ ال numéro التليفون ديالي وتواصل معايا واتساب، ها هي تسكريني الرقم وتواصل معايا، وشكرا. السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ ها نتوما البنات كاين هاد الطليمطات هادو باقيين نقايا البنات، هانتوما شوفوا كيف دايرين. ها هي مبره البنات، مبره anti-tache. هانتوما شفتوا ها المخدات ديالهم كيف دايرين، كيف مخدومين patchwork بحال هكا. فيهم البنات 3 ديال الطلامط، ومعاهم 4 ديال المزاود، ومعاهم 9 ديال المخاد. ها نتوما البنات، ومعاهم 2 باستات بحال هكا، ها هما نفس الطلميطه. 3 ديال الطلامط، ومعاهم 9 ديال المخاد ديال 80، ومعاهم 4 ديال المزاود ديال البونجه. ها هما اللي بغاهم ان شاء الله. ها نتوما شوفوا كيف دايرين، ها والو العيب اللي عندها شي séjour ولا شي حاجة، راه مخيرين تبارك الله. فيهم البنات واحد فيه 22، وواحد فيه متر و70، وواحد فيه متر و70. هو اللي بغى، اللي ما غيقدوش راه يمكن ليه يزيد ال simple، يدخل هاد اللون هذا راه غيمشي معاهم. هما اللي بغاهم ان شاء الله مرحبا. الثمن ديالهم ثمن رمزي ومناسب كيف العادة، 280 درهم. هو اللي بغا ان شاء الله مرحبا. نمره التليفون 0664 01 21 51، كازا، ارسال جميع المدن، ومرحبا بالجميع. السلام عليكم. عندي هذا الموتور باغا نبيعو ديال خويا ذوي الاحتياجات الخاصة، ما قدرش عليه لحقاش رجليه ما توصلوش ليه وجا ثقيل وهذا، ورا الموتور باقي جديد ومزيان، la marque دوكر، وبغا فيه غير 10,000 درهم، راه باقي جديد ومزيان. نتوما كما كتشوفوا نتوما باقي جديد، ما هزو كاع بزاف، هزو غير شي مده 4 شهور ما قدش عليه. والمبلغ اللي طال فيه 10,000 درهم وقابل للتفاوض. نتوما كما كتشوفوا فيه هاد الماله هنايا تهز فيها شي حاجة، وفيه حتى هنا تيتحل بحال ال coffre، كتخشي فيه اللي بغيتي، وتيتشارجا بالضو مزيان، باقي مزيان وجديد. نتوما كما كتشوفوا معايا. مدينة كازا. السلام عليكم اختي، كديره لاباس عليك؟ كديره مع الصحة؟ جمعه مباركة لينا وعليك وعلى جميع المسلمين. عندي اختيار الكاش ديال المشيش، ها انت ها هو باقي جديد، ها انت شتي راه بالسلسلة، شتي ها هو راه فيه السلسلة، كله داير بالسلسلة تيتجمع، شتي ها هو الفريش ديالو، ها انت لداخل عنده الفريش ديالو، كاش باقي زوين، ها اليد كيفاش كيتهز، شتي باقي بحاله جيدة. انا كنقول فيها اختي 80 درهم. رقم التليفون 06 87 29 12 11. القريعه درب السلطان. ها هو اختي راه باقي جديد، ها انت شتي، ها انت شوفي ما في زعما حتى شي حاجة ما كاينه، ها كله باقي جديد. راه دايرين اختي الثمن، راه دايرة ثمن رمزي وصافي، انا شاريه غالي. ها كانت المشيشه ومشات ليا وبقى ليا يلاه شريته.